بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. فالإخوة الكرام، أنتم ها المعاونة، ها البطاين، ها ما لقاوش المنع. الناس ولاو تيشدو حتى ولاو تيبيعوا. ها أنتم، ها راه الناس السيد فاسني قال لك المرأة جات بغات تبيع ليه 10 البيضات ديال الزيت، قالت ليه واش تشريهم؟ يعني 5 في 5. راه هاد الخير اللي جا لهاد البلاد هادي راه كتير كتير بزاف. كلشي تيقول كتير. راه عرفتي شحال القوافل جاو، وشحال الناس جاو، وشحال طمانت، وشحال السلعة، وشحال كذا. راه أسني راه عامر، يجوكك عامر، كلشي عامر تبارك الله. كاين الخير، كاين الناس فيهم الخير، فيهم الخير. ولكن الرسالة اللي غادي نوصل لكم هو أنكم تشوفوا الناس اللي حداكم، فهمتوني؟ هادشي راه كتير على هاد المنطقة هادي. غادي تلقى الدوار بعيد وفيه 100 الناس، والاخر لا فيه شي 20 الناس، والاخر لا فيه، وجاي الخير من المغرب كله، فهمتوني؟ يعني حاولوا ما امكن الناس اللي تيديروا القوافل وتيجمعوا، شوفوا دوك الناس اللي حداكم، راه كاينين فقراء حداكم. في المدينة في مراكش راه كاينين، كاينين واكلين العصا في مراكش، وانت جاي من مراكش تتجري وطالع للجبل وخلي الناس حداك، الناس راهي حداك واكلين العصا. راه الناس جايين من طنجة، جايين والعيون، العيون جايين قوافل ديال العيون، راه داكشي راه كتير، اللهم بارك. راه الرسالة للناس اللي بغي يتصدقوا واللي خارجين بغي يتعاونوا، شوفوا دوك الناس اللي حداكم، شوفوا هادشي انتم راه هادشي bloqué، راه كلشي عنده الملايات، كلشي عنده الغطا، كلشي عنده كذا، كلشي راه الخير، راه الخير كتر، اعم تكتر. تا ولاو الناس دوك اللي تيشدوا، دوك المحتاجين اللي تيشدوا ولاو بيبداو تيبيعوا، يعني بيبداو تيبيعوا. يا الله المستعان. شوفوا الناس اللي حداكم.